उस मोहब्बत से
وطني أبدا أحبابا ماء وسماء وترابا ودما وسهولا وهضابا فلتشهد يا شجر الزيتون أنا معه وبه راضون فلتشهد يا شجر الزيتون قد أحببناه وبايعناه وزرعنا الراية في يمناه وعلقنا لتراب الأذن بأن يلقاك الكل بنا أيها الأعزة من جيل إلى جيل ومن فوز إلى فوز نسلم الخريجون الآن الراية ومع الخريجين في تسليم الراية Thank you.
تفضل الآن الدكتور أحمد العلاقة المعالجة التربية والتعليم والتحية لم يطرح تحليل استهاداتي يا غير الخريجين.